قلت لك شوف ايش بيه ما بيه، هاي جزاتها تعطي ممنوعات. ليش بويا ليش؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. ابويا شلونك؟ هلا ابوي. شو اليوم تقح؟ ماك شي، شوية مريض. زين يوم ما طالع للشغل؟ ها؟ ما طالع للشغل؟ لا، ما تلاقيت وياه بالشغل. من نحكي وياك ثبت تليفون وباوع لي، باوع لي. باوعت لك. ها. استغفر الله يا ربي، هذا الولد سالفته سالفة. خل اشوف نجم واستفسر من يمه شنو وضعه. ابو سوسة، ابو السوس، والله موتون هالجهال هذا، الاقيها منه ياكلوا منها. استغفر الله. اوف والله موتون هالجهال، حتى الباب ما ينفتح. هاي البنية سوسة، تعي ابويا تعي. وين كنتي؟ كنت العب ويا صديقاتي. المهم اريد تروحين البيت ابو علي. إيه. تصيحي لي نجم، قولي له ابويا يريدك بالعجل بدون ما حد يدري. خوش؟ يلا بنيتي بسرعة بسرعة بسرعة، جاي اباوع لك. يلا عافية. هذا الولد مو راكب. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا عمي، شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يحفظك. الله يسلمك. بابا روحي لعب ويا صديقاتك بسرعة. عافية بنيتي، دير بالك من الشارع. مو ابو عبد الله داز علي. اي والله. قول. بس دقيقة. خوش. ما اريد، لا ما اريد احد يدري، بس اطلب منك طلب. اعتبرنا اني ابوك. لا خادم لك. وهذا اخوك. عبد الله. ايه. عبد الله ما عاجبني ووضعه مو تمام، احكي وياي يتصفن. فانت اخوه طاب ببيتنا وماكل وشارب بعد ابوك. ايه. اريدك تعرف لي شنو السالفة. خاف يحب له وحده، خاف متورط بشيء بعد ابوك. صار عمي تؤمر امر. اريدها من هاللحيه. تؤمر امر عمي. خوش. والله اخوي ترى. اي والله. تؤمر امر. فدوى اروح لك، فدوى اروح لك. وهاي بوسه بعد لا، عمك، خذتك بعد عمي، عمك. خذتك. كان ما قايل لك. لا لا ان شاء الله. كان ما قايل لك، لين يعاتبني. لا، انا اريد اعرفه من يمك. لا بيناتنا. فدوى اروح لك، فدوى اروح لك. بيناتك عمي. دحول يمنا. لا رحم الله. تفضل. شغلك أروح. فدوى اروح لك. الله يسلمك يا عمي، الله يحفظك ويسلمك. هاي شنو ورطة وياه؟ اليوم ابو عبد الله دز علي، هو اكيد شك بعبد الله وعرف بي. زين انا اذا منعته ما اجيب لعبد الله عليه من اشتغل؟ يريد نقعد واسكت بالبيت، هو هاي اللي اريده اني. خلي اروح اجيب له واجيب. يبين فلوس؟ زين يلا ازحلك، روح يلا روح. عبد الله، عبد الله، عبد الله. شلونك نجم؟ بس طلعها. يا بطينا صبور، ايش فيك؟ يابا من البارحة منتظرك. يا بيد احكي وياك، اقول لك ابوك اليوم الظهر دز علي وشاك بيك، خاف انا اروح بيها يا عبد الله. يابا دخي ولا ابوي؟ بس طيب طلعها. وين فلوسك؟ بطينا فلوسك. أوه، انت فلوس كلها فلوس هي. إيه. هاك الزمن الفلوس، إيه. اعطيني. صبور. زين. ايه. على نفس كل مرة؟ نفس كل مرة. يوه شنو نجم ايش طلع عبد الله؟ وشنو هذا الشيء الاسود؟ خل اروح اقول لبابا. بابا بابا بابا. تعال. يلا تعال تعال. والله. هاي ليش هيك نجم؟ هاي جزاتها؟ وكلناك، شربناك، دخلناك ببيتنا. عبد الله نجم تالي تعطي ممنوعات وانت شجاك؟ ايش كبرك؟ ايش كبره؟ ليش هيك؟ ليش؟ ما مقصر وياك بلبس، ما مقصر وياك بمأكل، من تريد اي شيء اجيب لك اياه، ليش بويا؟ ليش؟ ليش هاي جزاتي؟ هاي عود هاي وصيتك على ابني وقلت لك دير بالك عليه وشوف ايش بيه ما بيه، ووضعه مو طبيعي، ليش هيك تعطيه ممنوعات؟ انا مو شخصوك، انا اللي اعطيتك مجال، بس انا اعلمك بسيطة، مع الاسف والله هاي تربيتي وهاي جزاتي، راح اتصل بالشرطة عليكم.